وصلنا. حاطين سيارة بنص المطار. Oh my God. Wow, you guys. This is exciting. هذا الشيء بيحمس أكثر. وليك شو حاطين كمان ساعة. ليك قد باقي؟ باقي لل event. السباق. صح؟ على السباق يومين. Nice. Wow. طب يلا حبيبي، let's go. يلا وين؟ ننط ونروح. Okay، وصلنا. اعملكم room tour سريعة بس. هون عنا ال invitations وكل شيء. اختفى box. لحقت هذا ال box، انا بفتح لكم اياه في السلة. وهون يا جماعة ال view، wow ما شاء الله. يعني الجو، اول ما فكرت انه شوب، الجو بشل، هوا هوا كتير حلو. Okay، وبعدين فرجيكم الغرفة. طبعا هون هيك قعدة صغيرة، وهون الغرفة طبعا نفس ال view. ال view هون حتى احلى لانه اقرب على ال ocean. ناسا. Wow. Okay، هون الحمام، الخزاين، شناتي وصلت. رح اعملكم unboxing هلا هي العلبة، نشوف شو في جواتها. لفت نظري الشوكولا. سيارة، سيارة الفورمولا، cute والله حلو. أنا جوعانة، ماذا نفعل؟ يلا نروح ناكل. I'm hungry. Okay. نشوف شو في بقلب ال box. بالعكس حبيبي، بيفتح. هون؟ مقلوب، ايه. كيف المقلوب؟ اي والله. Wow. طبعا okay، ال box هيك كتابات بالعربي، calligraphy. Wow، شو هاي؟ هاي خو ال helmet، بس كثير حلوة. Wow.